اسمك نهار، قلبك حل كي الليل، في ظلامك حايب تضيع جيل، كي نشوفك نقول يا حليل. لسانك طويل يعرف غير القال والقيل، قد ما راح نهدر فيك وقليل. قالوا لي ما تهدرش نهار هذا dangereux، dommage pour toi je ne suis pas un peureux. قلت لهم باللي عندي زوج وجوه، ايه انا تصورت مع الغول في 2013 وقت النية مع جمعية خيرية. انت قلت لنا شاكي بسرق دراهم سوناطراك، وكي ولا قلت لنا لا لا هذا ماشي سراق، وجهك صحيح وتهدر عليا. قلت لهم راه يخلص من اليوتيوب، مانيش نخلص، بصح ان شاء الله نولي نخلص ماذا بيا، ياك بخدمتي ماشي كيما انت الشيتة الذهبية. قلت لهم ما تبعوهش راه فاريها وباللي لاباس بيا، ايه ان شاء الله نولي ملياردير وما ننساش الزواليه، هذا شرف ليا. قلت لهم هذا خدعكم في كاميرا مخفية، انا نلحق message للناس الواعية ونخليك تهدر عليا. انت رجعت لنا رمضان غابه، شفنا فيك الداب والدابة، حبيت تنحي الحرمة والحياة. قلت لهم شوفوه راه راح لماليزيا، نزيد لك رحت لمصر الترك ودبي، ومازال نروح للماريكان ونبعث لك تصاوري وقعد تتبع فيا. تبعني مليح وكي نروح قول لهم قلنا لكم هذا مع الماسونيه، زيد قول لهم هذا منافق جاز فيا ودرك راه يهدر عليا. صح انا جزت فيك بسوبرمان، قلت imaginez ونصوفيك 12 يوم حبست فقت باللي خسارة فيك. درك روح قول لهم باللي الشروق خلصني باش طلع شمسو وانت تغيب كي انا نكلاشيك. قول لهم شكون اللي دا 1000 مليار باينة شمسو ديزا جوكر، ايه على جليل الدينار راه يتكركر، بسبتي لي راهي المساغر فلوكه تهجر. ولا ما تقول لهم انا اللي هولت البحر، قول لهم انا اللي راني نقول للامام في الخطبة وش يهدر، قول لهم انا اللي راني ندير الحبس اللي يسطل ونخلي لي يسكر، ايه انا نبني لهم الحباس وما نبني لهم الشركات. قول لهم في الحملة تاع باب الواد انا اللي بوشيت الروكارات، قول لهم في الزنزله تاع بومرداس انا اللي ريبت الباطيمات، قول لهم انا اللي قتلت ماسينيسا في المظاهرات، قول لهم انا اللي دعمت الارهاب في التسعينات، قول لهم انا اللي قتلت بوضياف، نزيد لك انا اللي بيعت عليه la pointe، نستعرف بكلش وحكمولي بالاعدام، ونهار نموت قول لهم ما يصليش عليه الامام، قول لهم كان مع ابا جهل يحارب في الاسلام، ديرني مت الله يرحمني كنت ناس ملاح. بصح قبل ما نموت ندفنك باش نرتاح. انت فيك المرأة تخبي راجلها تحت الطابلة، حايب بالسيف تفرق العائلة، فيك الراجل هو هواري مول l'ambulance، بصح ما تسقسيش علاش ما يلقاش خدمة اللي عنده la licence، فيك طالح ولا هابط ولا فنان، ما يعجبكش الحال كي من اليوتيوب يخلصوا les gens، فيك الإكرام هو مرأة خدعت راجلها وراحت الماريكان، تشوف في الشعب ماشي مثقف وعيان، بصح ما تشوفش في اللي مازال يبات جيعان، تحب تحكي على الاغتصاب بصح ما تحكيش على اللي في حقنا راه يغتصب، علاش les gens راهي تهرب، عندك les réponses بصح تموت على الكذب، تكذب ويمنوك الشياتين اللي يكرهوني، كي على بالهم بلي انا راجل نهدر بوتشي ونقابل ويصرا واش يصرا راني قابل، يشيتوا لك ويقولوا لك في ما نصوتيش عطيتنا غير المشاكل، رانا حابين تعطينا الحل، الحل ماشي كي مع خاوتي نتقاتل، الحل يبدا بيك، لازم نحيك غلطت معايا ما نقدرش نسمح لك، درت لك قبر شباب ما تقولش نسيتك، قبر فيه 4 دقايق باش تخلص حكايتك، ماشي بالبالا والفاس اللي راح ندفنك، بال partage وال hashtag حبابي سوبريميوك. على بالي راك تشوف فيا، شوف مليح في عينيا، راك تقول كيفاش هذا ما خافش يا لو كان شوية، قول لي نخاف علاه، انت تاكل على الانس وانا تاكل على الاله.